بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. في نهاية أكتوبر من كل عام يحتفل العالم بالهالوين، وتحديدا في ليلة 31 أكتوبر كمناسبة ثقافية يحتفل بها حول العالم، وخاصة في دول الولايات المتحدة وأيرلندا وكندا والمملكة المتحدة وأستراليا، بالعديد من الطقوس وأبرزها التنكر والتزين في الأزياء المخيفة، وأيضا زيارة المعالم السياحية المسكونة وقراءة القصص المخيفة ومشاهدة أفلام الرعب. عيد الهالوين أحد أقدم الأعياد في العالم، تقام فيه الاحتفالات التنكرية وألعاب خدعة أو حلوى والمقالب، ويعتقد أن الاحتفال به يعود إلى تقاليد كلتية قديمة. والكلت أو السلت هي شعوب تنتمي إلى الفرع الغربي من الشعوب الهندو أوروبية، ومنهم يمتد الشعب الإيرلندي والإسكتلندي وفقا للنظريات التاريخية. وعاش معظم مجموعة السلت في المنطقة التي تعد الآن بإيرلندا والمملكة المتحدة وشمال فرنسا قبل 2000 عام تقريبا، وكانوا يحتفلون بعامهم الجديد في الأول من نوفمبر، حيث اعتقد الكلت أنه في الليلة التي سبقت العام الجديد أصبحت الحدود بين عالم الأحياء والأموات غير واضحة، واحتفلوا في ليلة 31 أكتوبر بسامهاين، عندما كان يعتقد أن أشباح الموتى عادت إلى الأرض. ويرتبط سامهاين ببداية البرد والظلام، حيث يأتي في التوقيت الذي يقصر فيه النهار ويزداد فيه طول الليل، ووفقا لذلك الاعتقاد فإن إله الشمس يقع في أسر الموت والظلام في هذه الليلة، وعلى إثر ذلك تتجول أرواح الأموات في ملكوتها وتحاول العودة إلى عالم الأحياء. في تلك الليلة كان الكهنة يقيمون عيد سهامين، حيث كان الناس يشعلون النيران ويرتدون الأزياء لدرء الأشباح. وفي القرن الثامن حدد البابا غريغوريوس الثالث موعد الأول من نوفمبر لتكريم جميع القديسين، ثم أدرج في ذلك العيد بعض تقاليد سهامين، وعرفت الليلة السابقة له باسم الهالوين، والذي تطور بمرور الوقت إلى يوم للخدع ونحت الفوانيس والتجمعات الاحتفالية وارتداء أزياء وتناول الطعام. كان الاحتفال بالهالوين محدودا للغاية في نيوزيلندا الاستعمارية بسبب أنظمة المعتقدات البروستانتينية الصارمة هناك، وكان الهالوين أكثر شيوعا في ماريلاند والمستعمرات الجنوبية. ومع تداخل معتقدات وعادات المجموعات العرقية الأوروبية المختلفة والهنود الأمريكيين، بدأت تظهر نسخة أمريكية مميزة من الهالوين، وكان الجيران يتبادلون قصص الموتى ويخبرون بعضهم البعض عن ثرواتهم ويرقصون ويغنون. وبعد ذلك تطورت العادات بالاقتراض من التقاليد الأوروبية، وبدأ الأمريكيون في ارتداء الأزياء والذهاب من منزل إلى منزل لطلب الطعام أو المال، والتي تحولت فيما بعد إلى تقليد خدعة أو حلوى اليوم، والذي يطوف فيه الأطفال ويطلبون من أصحاب المنازل الحلوى، وإن لم يعطوهم فسيقوم الأطفال بالخدعة السحرية. واعتقدت النساء الشابات أنه في عيد الهالوين يمكنهن معرفة اسم أو ظهور أزواجهن المستقبليين عن طريق القيام بالحيل باستخدام خيوط الغزل أو تقشير التفاح أو المرايا. وتوسعت مظاهر الاحتفال بالهالوين في جميع أنحاء العالم حاليا، ففي النمسا يترك المواطنين بعض الخبز والماء ومصباحا مضاء على الطاولة قبل أن يخلدوا إلى النوم في ليلة الهالوين. أما في الصين يضعون الطعام والماء أمام صور الأعزاء الراحلين. أما في المكسيك وأمريكا اللاتينية وإسبانيا يحتفلون بهذه المناسبة لمدة 3 أيام، يبدأ مساء يوم 31 أكتوبر وحتى 2 نوفمبر، حيث تقوم الأسر ببناء مذبح للموتى في منازلهم لتكريم المتوفين، ويزينونه بالحلوى والزهور والصور وعينات من الأطعمة والمشروبات المفضلة للمتوفى والمياه العذبة. أما في إيرلندا والتي تعد البلد التي نشأت بها عيد الهالوين لا يزال يتم الاحتفال بهذا اليوم، ففي المناطق الريفية تضاء النيران كما كانت في أيام السلتيين، وكذلك في جميع أنحاء البلاد، ويرتدي الأطفال أزياءهم ويقضون المساء في لعبة خدعة أم حلوى في أحيائهم، حيث يجتمعون ويلعبون العديد من الألعاب، ومنها لعبة سناب أبل، وهي لعبة يتم فيها ربط تفاحة على خيط بإطار باب أو شجرة، ويحاول اللاعبون عض التفاحة المعلقة. أما كلمة الهالوين فهي تحريف لعبارة هالوين إيفنينغ، وهي الليلة التي تسبق عيد جميع القديسين لدى الطائفة المسيحية الكاثوليكية، والذي يحتفل به في أول نوفمبر من كل عام. وتعود الأزياء التي تستخدم حاليا احتفالا بالهالوين إلى أزياء الشعبية للشعوب الكلتية القديمة.